هلا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل تكون بخير وانتم تشاهدون ستورينا لهذا اليوم. طبعا هذا story سريع نزلته. ان شاء الله هاي الكيكة تعجبكم. هاي طلبوها من عندي، حسب الطلب اشتغلتها مال عيد ميلاد. ان شاء الله يعجبكم هذا الموديل، طبعا كلش سهل. مثل ما تعرفون حتجينا رأس السنة ونفس ال design واحد يسوي ويخلي بابا نويل. طبعا انا سوقت مواد مال رأس السنة على مود شغل الكيك. مكان الوردة اخلي شجرة واخلي بابا نويل. شوفوا حبايبي كلش حلو، سهل بسيط شغلها. طبعا هاي محشاية فستق حلبي ومحشاية جوز وتوفي وكريم كراميل و والله بعد ما اعرف حشيتها ثلاث شغلات ما نسيت. ان شاء الله تعجبكم حبايبي. ما حبيت انقطع عنكم، صار لي تقريبا شهرين ما منزله، شويه مريضه مالي خلق، فسويت هاي الكيكه قلت خلي story سريع انزله. ان شاء الله تعجبكم حبايب قلبي. مع السلامه، bye bye، تصبحون على خير. nice بالوردة.